انا نحكي pour moi، انا جزائري، انا je suis fier على بان جزائري. انا ماكرون هدايا ماشي دايرو كاع في الحساب باللي هذا رئيس ولا عفسه. انا باش نقول واحد الحاجه، les Français بكري اللي وسمو لي شغل les généraux اللي كانوا يدخلوا لفرنسا، واش كان يقولها؟ الجزائر، l'Algérie la blanche. كانوا هما يحلموا باش يكسبوا الجزائر هذه، كي ما قدروش شغل كما نقولوا حنا يكسبوها وخرجوا اللي ماتوا شهداء على جالها. راح ما لقاش l'occasion تاعو. mais الشعب تاعنا كان يحرب 85 مليون يروح. انا pour moi ندير بها projet لهنايا ونوكل، انا نوكل ولاد حومتي ونوكل جيراني، parce que ما تعرفش ربي يفتح لك بلادك. بلادك هذه، شوف تطلع القصبة تشم ريحه البلاد، تشوف الناس اللي ماتت على جالها. parce que علاش؟ parce que هو يقول باللي حرجع المهاجرين. دوكا اللي ما يعرفوش بلادو وين يحطوه؟ يحطوه في une cage، في حبس، يقعد غير يوكلوه ويشربوه، حياته قالت ما عندش avenir. يا وليدي علاش راك تروح؟ قعد في بلادك، اخدم هنا بلادك، انت هنا في حومتك هنا ما تقدرش ت naviguer واسم كارو الدخان، تقول لي انا نروح لفرنسا وندير ونفعل. خويا العزيز، هادو اليامات ان شاء الله، parce que هضروها في فرنسا، اللي حيخرج بعد شكون حيطيروا له راسو. وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، الشعب هدايا و les jeunes هادوما يفيقوا مع راسهم. وكما نقولوا حنايا ما شو دوك ما كاين فرنسا ni طاليان، كاين الجزائر خويا.